في أعماق الساحل الأطلسي، وعلى بعد حوالي 80 كيلومترا شمال مدينة أكادير تقع لؤلؤة الأطلسي الصغير إمسوان، قرية أمازيغية عريقة تنام بين الجبال وتتنفس البحر، وتعد من أهدأ وأجمل الوجهات الساحلية في المغرب. في هذا الوثائق المصور من السماء نأخذكم في رحلة عبر التاريخ، الجغرافيا والحياة اليومية لواحدة من أروع الشواطئ المغربية، إمسوان، التي تعني بالأمازيغية مكان المياه. كانت على مر العصور ميناء صغيرا تقليديا يقصده الصيادون المحليون، تقع بين جبال الأطلسي الكبير والمحيط الأطلسي، مما يمنحها مناظر طبيعية خلابة يصعب وصفها بالكلمات. وتتميز بمينائها القديم الذي ما زال ينبض بالحياة، وسكانها الذين حافظوا على نمط عيش بسيط ومتناسق مع الطبيعة. إمسوان ليست فقط قرية جميلة، بل تعتبر اليوم من أفضل وجهات ركوب الأمواج في إفريقيا والعالم. يتوافد عليها مئات المتزلجين سنوياً للاستمتاع بأطول موجة يمكن ركوبها في المغرب، والتي تمتد لمسافة قد تصل إلى 600 متر في بعض الأوقات. هذه الموجة السلسة والطويلة جعلت من إمسوان وجهة أساسية لمحترفي وهواة هذه الرياضة من كل الجنسيات. عند التحليق بالدرون فوق القرية يظهر التناسق الساحر بين المنازل الصغيرة المطلية بألوان زرقاء وبيضاء تعكس زرقة السماء وبريق البحر. شوارعها ضيقة هادئة وتنبض بروح أمازيغية أصيلة تمتزج فيها البساطة بالعراقة. تحتفظ إمسوان بتقاليدها في الطبخ، الموسيقى والصيد البحري. الأسواق المحلية صغيرة ولكنها مليئة بالمنتجات البحرية الطازجة، والأعشاب الجبلية العطرية، والحرف التقليدية المصنوعة يدويا. الزائر يشعر وكأنه عاد بالزمن إلى قرية لا تزال تحيا على إيقاع الفصول والبحر. رغم شهرتها المتزايدة، لا تزال إمسوان تحافظ على طابعها القروي البسيط. لا فنادق ضخمة، لا مراكز تجارية، فقط طبيعة وهدوء وهواء نقي. وتشجع المشاريع السياحية المحلية على التنمية المستدامة والحفاظ على الهوية البيئية والثقافية للمنطقة. إمسوان ليست فقط وجهة سياحية، بل تجربة روحية لكل من زارها. بين البحر والجبل يجد الزائر سكينة لا توصف، ودفء السكان، وجمال المناظر. إنها دعوة مفتوحة لكل محب للبساطة والجمال أن يكتشف هذه الجوهرة الأطلسية. تابعونا من السماء لرؤية هذا السحر الطبيعي بعدسة الدرون توثق لحظة بلحظة جمال شاطئ إمسوان. نأمل أن تكونوا قد استمتعتم بهذه الرحلة. لا تنسوا الإعجاب، التعليق والمشاركة لدعم عملنا. شكرا على المشاهدة. أترككم الآن لتستمتعوا بمشاهدة بقية الفيديو. إلى اللقاء في الفيديو القادم، ومع السلامة.